السلام عليكم، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اش اخباركم؟ مرحبا بكم في فيديو جديد. وعرفت راسي غبرت على اليوتيوب. اليوم كنوجد راسي ان شاء الله باش نمشيو لعيد الميلاد ديال الاميرة. ما ديوش على داك الطبايع ديال الدجاج، راه عندي هيثم، راكم عارفين ملي كيكونوا الدراري صغار معاك في الدار. ايوا يا لاله صافي، حنايا هنا واجدين. كانت هي عيطت لي اختي قالت لي ان شاء الله غادي يكون مع 8. صافي هنايا قلت نوجد راسي ونمشي نشوفهم. وحنا غاديين يا لاله ويا لاله، واخا المرض هاد الايام كلها دوزتها مريضه، شحال هادي ما خرجتش، اليوم عاد خرجت. الحمد لله، نسال الله العفو والعافية للجميع. ايوا يا لاله انا طلعت معايا ماما، بطبيعة الحال هي مسكينه هاد الايام كاملة وهي مقابلاني، لهلا يخطيها عليا والله يحفظها ليا يا ربي يا ربي. ومعايا حتى الفنيكيش ديال ولد خويا بالحكم انه كاينه العطلة. ايوا صافي حنايا هنا وصلت حدا الدار، جبت ال cadeau ديالها، ما بقاش ليا الوقت البنات، كومونديت ليها cadeau خفيف ظريف، ولكن في نظريتكم شنو هو ال cadeau؟ انا واش نوريه لكم هنا، ولكن قولوا لي في les commentaires شنو هو التوقعات ديالكم غيكون ال cadeau. ما تسناوش تيدوز الفيديو تقولوا لي، قولوا لي دابا. ايوا لا صافي هنايا طلعنا، هاي خرجت لي الاميرة ديالي الفنه الغزالة، هي والفنيكيشه يا ربي. عرفتوا البنات مع الدخلة ديال الباب كنشم في الريحة ديال الماكلة كالعادة، فيما تكوني غادا عند نزهه ضروري كتشمي ريحه الماكلة وكتشمي ريحه الطياب بنينه بنات، كتصحابي راسك داخله غير العرس. ايوا صافي دخلنا هنايا بركنا كنبوس في النكوشه. عرفتوا شنو هو بعدا ال cadeau البنات ولا مازال؟ وقولوا لي، قولوا لي قبل ما نقول لها. وصافي انا هنايا صافي غتكونوا تقريبا دابا عرفتوها. انا هنايا كندير ليها زعما التشويق، ماما فرشاتني قالتها ليها ولكن ماشي مشكل. جاتني مع مريضه والوقت مدروك وما علمتنيش خصني تفكري، اما كنت غناخذ لها ان شاء الله، زعما كنت غناخذ ليها cadeau زوين احسن من هادشي، ولكن هادشي اللي قدرت نجيب والحمد لله اللي فرحات بيها وعجباتها بزاف. صافي خديت لها هاد المكانة اللي بلوتوث كتكونيكتا مع التليفون ولا مع الطابليت. صافي البنات ها هي هنايا جبدناها كنركبو كنشوفو واش من application خصنا نانستاليو باش نكونيكتيوها مع الطابليت ديالها. صافي هنايا يلاه بدينا كنركبو، كتشوف عرفتوا البنات فرحات بيها لواحد الدرجة اللي ما تصوروش، والحمد لله. واخا هي تستاهل اكثر، وكنت ناوية زعما ناخذ لها شي حاجة زوينة حتى هاد المكانة راه ماشي شي حاجة عاوتاني. كاينين des marques اللي محسن منها وبحالها عندهم نفس les fonctions، ولكن كاينين اللي محسن منها. صافي هنايا بقيت كنركبها فيها وحتى انا كنكتشف معاها بحالي بحالها. هنا جا ولد خويا الصغيور تا هو زعما جايب ال cadeau، خدا ليها برينغز، عرفها هي كتسطع على برينغز. وهنا يا لاله جا بابا يا اختي وتا هو دور معاها. وهنا مازال جالسين كنتسناو باش تجي خويا ومرت خويا وتجمع العائلة. مسكينه فرحانة، شوفوا كي كدير ليا. ايوا الحمد لله الحمد لله انا هي اللي عجباتها. صافي هنايا جبنا نشربوا كويس ديال الاتاي قبل ما نتعشاو. اختي ما بغات تحط لينا والو، قالت لكم ما نحط لكم والو قبل العشاء تتعشاو باش ما تخليوش ليا العشاء. ايوا ها هي نزهه وما ادراك ما نزهه، معروفة بالبسطيله. ايوا اختي بنادم راه كيعرف يدير حرفته، سمحوا لي. واحد البسطيله البنات هي ديال الدجاج، ويلي واحد البسطيله البنات ديال الدجاج غزاله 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 فنه. صافي هنايا كنت كنصور وكنصور لها story. هذا الاخ ديالي الماسور ما كيبغيش يبارك كيحشم، ولكن راه تكون تشوفوا هضرتو والتقشاب ديالو راه قلت لكم غير بالضحك. صافي هنايا بقينا كنضحكوا انا وياه وشد فيا ونشد فيه، نضحكوا ونهضروا، راكم عارفين ملي كيتجمعوا الخوت الله يخلي لكم كل عزيز. صافي هنايا كنتسناو الماكلة. البنات غتسولوني على عبد الله، عبد الله كان خدام، كان ما كيخرجش حتى ل 11:30 بحال هكاك، ما يمكنش لينا غيبقاو يتسناو داكشي. فقال لي صافي غير سيري نتيا معاهم وما تنساوش راه صيفطات ليا حقو معايا. وهذا ما كان، ها هي حطات لينا اختي هنايا حطت لينا اختي هنايا البسطيله كناكلو. انا هاد النهار درتو frit، يعني كان عندي الفريت الغدا لحد صدقت واكله اليوم. صافي وهاد كسكسو تا هو بنيس لينا البنات، عرفتي كون ما كنت زعما مانعين عليا الحلاوة وما خصنيش ناكل فيها بزاف كون ضربت هذيك الطبسيل كامل، عرفتي كتهبل كتسطي كتسطي كتسطي. ايوا هنا جات اللحظة الحاسمة اللي كنتسناو فيها من الصباح، الحليوه يا لاله ويا لاله. ديك 10 طاحت لينا من الراس ديال الشمعة. صافي وصوبها لها باباها وداكشي. وانتم كتشوفوا داكشي خفيف ظريف، بلا زواق بلا داكشي بيناتنا وصافي. فرحناها وضحكنا ودرنا لها الجو. هي باغا عيد ميلادي عيد ميلادي، وبطبيعة الحال عيد ميلاد ما كيكملش الا ما كانش فيه الدراري الصغار. وا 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 عرفتوا البنات، كنت طلقت لكم الصوت ديال هذا الفيديو، والله ما تقدروا تسمعوا شنو كاين. عرفتي الغوات هذا. ايوا ان شاء الله بالعمر كامل. ماما كتقول لكم ديروا j'aime، عندكم تنساو ما ديروش j'aime. وصافي هنايا درنا ليها الجو، درنا ليها خاطرها. شوفوا سبحان الله العظيم، غا البارح تزادت هاد الفنيكيشه، ما شاء الله ما شاء الله، وصلت دابا 10 سنين. ان شاء الله العمر كامل نشوفوها في اعلى المراتب. وهذا ما كان، درنا ليها الاجواء، درنا لها اجواء وبقينا كنضحكوا وداكشي. وهذا ما كان، كنت شاركت معكم هاد العيد الميلاد خفيف ظريف غير عائلي بيناتنا وصافي. وقلت علاش لا لي ما نشاركش معكم بما انني غبرت. و bye bye، وما تنساوش انا كنحماق عليكم. سلامه.